شوفوا ما شاء الله على الروز اللي كيكون طايب في الترموميكس. راه واخا تكوني عمرك طيبتي الروز في حياتك، عاد طيبي في الترموميكس غيجيك بحال راكي محترفه. ونزيدكم هاد الروز هذا راه ماشي parboiled، هذاك الروز الابيض بسمتي اللي كيكون صعيب في الطياب ديالو، دغيا كيتعجن. مع الترموميكس ما كيتعجنش لك ويجي حبه حبه من داكشي رفيع وشهوة منه. ما تضيعوش العرض ديال هاد الشهر اللي فيه الاكسسوارز الاكثر طلبا، الكاس الثاني والقطاعه وال spiralizer، وكذلك التسهيلات ديال 0% اللي غادا تسالي غدا. بقات لكم مع اليوم وغدا الا بغيتو تاخذوا الترموميكس بالتسهيلات، كيتقام عليكم تقريبا 5 دولار للنهار، يعني واحد الثمن قليل قليل بزاف. كتقدروا تضيعوها في حوايج بسيطة في كل نهار، ومع الترموميكس راه كتوفروها مع الحياة اليومية ديالكم، لان كلشي كتقدروا تصايبوه على يديكم وكلشي كتصايبوه وما كيضيعش ليكم وكتجيكم احسن نتائج. تواصلوا معايا دابا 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 وما تضيعوش الفرصه.